الطيبة والتساهل. ازاي يبقى ام او اب طيب بس مش متساهل؟ ازاي يبقى طيب بس باخد موقف؟ كل الاهل نفسهم يبقوا اهل طيبين، يتوصفوا ان هم اهل طيبين، بالذات من ناحيه ولادهم. ولادهم يحبوهم، لكن في نفس الوقت مش عايزين يبقوا اهل متساهلين، مش عايزين يبقى فيه تسيب. إيريني النهارده معانا، إيريني جرجس، parenting وكيدز لايف كوتش. يعني مش عارفه، دبرنا يا وزير. انا عايزه ابقى طيبه واتساهل احيانا، وفي نفس الوقت يخافوا مني ويبقى عندي حزم ويبقى عندي موقف مع الولاد. اعمل ايه بقى؟ الطيبه ديفنتلي بتختلف عن التسيب خالص. ان انا ابقى طيب معناها ان انا مش هبقى عنيف مع طفلي، بس مش معناها ان انا مش هخليه يتحمل اي حاجه نتيجه للغلط اللي هو عمله. مش معناها ان انا مش هقول له على حاجه ممكن تزعله شويه، لا حرام، عشان ما يزعلش وعشان ما يتضايقش. مش معناها ان انا هعمل حاجه بداله عشان اصل هو لسه مش عارف قوي، اصل صعب عليه. فكل ده مش طيبه، كل ده تسيب وتساهل وبيطلع اطفال مش معتمدين على نفسهم ومش مش قادرين يواجهوا مجتمع بعد كده. فانا ديفنتلي لازم هكون طيب مع اولادي، مش هكون عنيف، بس في نفس الوقت هكون حازم في طريقه التربيه بتاعتهم. يعني لما نتفق مثلا على حاجه ان هي لازم تحصل، ونتفق على النتيجه اللي هياخدوها، لو ما حصلتش يبقى انا هصمم على اللي احنا اتفقنا عليه. مش هتساهل ومش هتسيب واقول طب خلاص بقى مش مهم المره دي، طب خلاص حرام المره دي. لا، انا طيبه او كل حاجه. ولما يجي مثلا ابني او بنتي يعتذر لي ويقول سوري يا مامي، اوكي، انا مش زعلانه منك، انا عارفه ان انت يعني هتحاول على قد ما تقدر ان انت ما تعملش الغلط ده تاني، بس احنا كنا متفقين ان لو حصل كده النتيجه هتبقى كده. فانا علشان بحبك احنا لازم ننفذ النتيجه اللي اتفقنا عليها دي علشان تتعلم وعشان تطلع انسان معتمد على نفسك. فدي طيبه، ان انا خلاص مسامحاه، مش زعلانه منه، مش هفضل لو يبوزي، بس في نفس الوقت هيتحمل النتيجه بتاعته. فمش عايزه اخلط ما بين الطيبه والتسيب، لان هما مختلفين خالص عن بعض، ومش عايزه اخلط ما بين الحزم والعنف او القسوه. يعني انا مالهمش علاقه. طب انا عايزه اسالك سؤال بس في بوينت انت قلتيها، يعني السوري ما تلغيش النتيجه اللي انا بسميها عقاب. السوري دي لما يجي طفل او تينيجر يقول سوري انا اسف انا اتصرفت غلط، بس كان في اتفاق وكان في نتيجه احنا عارفينها للتصرف الغلط، السوري دي ما لا تعفو عنه؟ ممكن تعفو في الاول لو فعلا انا حسيت ان التصرف ده مش عاده وفعلا مش قصده مش قصده، فاوكي خلاص اكيد هناخد فرص ثانيه، وكلنا بنغلط وكلنا بنتعلم. بس لما يبقى سوري زي اللبانه كده، هغلط وفي الاخر هقول سوري والموضوع هيعدي، لا يبقى فقدت قيمتها. فانا عشان يبقى في سوري او اعتذار لازم اشوف في تغيير في التصرفات بتاعتك فعلا حسستني ان انت فعلا كنت اسف او ندمان على الغلط اللي انت عملته ده، بس السوري كده عشان خاطر نمشي حالنا، لا مش هتاكل معايا. طيب الطيبه ساعات الاهل الطيبين للاسف ساعات الولاد بتستغل الطيبه دي او تتفهم ان هي يعني خلاص بقت مباحه كده. هل انا I have to take it to the extreme واوريهم بقى الوش التاني زي ما بنقول كده، ويبقى فيه بقى ما بعد الحزم اللي هو فيه شويه قسوه وفيه شويه كده غلاسه، ولا انا المفروض اتصرف ازاي؟ هم مش هيفهموا الطيبه غلط، هم هيفهموا التسيب والتساهل غلط، بس الطيبه مش هتتفهم غلط، لان زي ما بقول لك انا طيب ومش بتضايق منهم ومش قاسي عليهم، بس في نفس الوقت بربيهم. فالطيبه عمرها ما هتتفهم غلط. هو انا لو متسيبه او متساهله وبفوت ومش بديهم اي نتيجه زي ما بقول لك، وبعمل لهم اللي هم عايزينه وبعمل بدلهم، هو ده اللي ممكن يفهموه غلط ويستغلوني. فمش هينفع ابقى اكستريم تساهل وتسيب وبعدين هوبا فجاه ابقى اكستريم قاسيه. يعني ما هو برضو مش هم الولاد مش هيفهموا او مش هيجيبوا معايا يعني. أوكي. فانا لازم يبقى عندي لاين كده واضح. كل فين وفين ممكن ساعات ابوت مره، اكبر دماغي مره، بس ما يبقاش ده الطبيعي. وبعدين هوبا فجاه يوم ضغط شغل ولا مش نايمه كويس ولا تنشنه، فالوش التاني بقى اللي انت يطلع. وش البابا ده يطلع. فلا، هو مش ولا كده ولا كده، هو خط كده واضح with some extremes كل فين وفين ممكن some exceptions يعني exceptions كل فين وفين. بس القسوه في التربيه لا طبعا، انا مش قاسي، انا حازم، انا عارف انا بعمل ايه، انا بربي ولادي. ودايما دايما دايما بشجع الاهالي ان هم يستخدموا كلمه يعني مثلا انا بحبك وعشان كده هتاكل الاكل الصحي،
انا بحبك وعشان كده هاخد الموبايل منك شويه لانه بدا يقلب ادمان. ساعات بنقول ايه بحبك لكن انت عملت غلط. مش هخليها صح. لكن بقى انا هخليها يعني علشان الحزم ده حب وعلشان التربيه دي حب، فهيربطوا ان ساعات النتيجه اللي بياخدوها مش احسن حاجه، مش مبسوطين منها بس ده عن حب فعلا، ده عشان انا عايزه اربيه. فالحزم والطيبه بيمشوا مع بعض، مش بيعارضوا بعض خالص. التساهل والتسيب والقسوه هم دول الاثنين اكستريم اللي هنحاول اللي احنا مش عايزين نقرب لهم خالص. بالظبط كده. طيب دلوقتي انا من اي سن ممكن ابتدي الموضوع الطيبه والحزم؟ يعني انا مثلا عندي ولد صغير عنده 2 سنين، بنتعرض ساعات لمواقف بضطر فيها ابقى يا اما هو يشوفني طيبه بالزياده، يا اما ابقى فيها عندي قسوه زياده. مثلا لما طفل يشبط في حاجه في المول ويترمي على الارض في حاله من الانهيار والعياط لجود كابل اوف مينتس وانا واقفه، ما هو انا عندي حل من الاثنين، يا اما انا هبقى هروح بقى للناحيه الاكستريم الطيبه وارضخ واجيب اللي هو عايزه عشان نخلص المنظر ده ونمشي، يا اما انا هقوم ماسكاه عبطاه كده وشايلاه بعنف وماشيه. هم متضايقين فانا محتاجه يعني جاستيفاي الاحساس بتاعهم دوت. اوكي انا عارف انك متضايق كذا كذا، انا عارفه ان انت متضايقه، انا عارفه ان انت عايز الحاجه الحلوه، ولما نروح البيت عندنا حاجات تانية. فانا مش هشيله هيلا بيلا وهكتفه وامشي، لا، وفي نفس الوقت مش هديله اللي هو عايزه، بس انا عارفه ان دي مرحله هيعديها وهيتخطاها. فاي فاليديت ذا فيلينجز، انا عارفه انك متضايق، هنستنى شويه اول ما تخلص وتبقى عايز تمشي، ممكن نمشي، استناه لغايه ما يهدى كده وبعدين ناخده ونروح. ولما نروح لو احنا هنديله الحاجه الحلوه دي في البيت اوكي، لو احنا عشان ناكل الاول اوكي، ديفينتلي هتبتدي من سن صغير بس بالشويش كده. بس لو من اول وهو صغير جاله التانترمز دي، رمى نفسه فديت له الحاجه اللي هو عايزها، هيستغلني بالظبط. او هيلا بيلا اتقسيت عليه ورميته من غير ما افهمه برده، ما هو دي مش هيبقى حاسس ان انت مش فاهماه ومش متواصله معاه. فانا فاهم هو ليه رمى نفسه، عارفه ان هو نفسه في البونبونايه دي او في البسكوته دي، انا مقدره ده، وفي نفس الوقت هعلمه ازاي يعبر عن مشاعره بطريقه غير المرمغه في الارض دي. يعني بصي، هو برضه لازم اقولك انه ساعات الواحد مهما حاول يطبق ده، ساعات الظروف اللي هو محطوط فيها والضغط اللي بيبقى على الاهل او على الام او على الشخص القائم على التربيه بيضطر انه ياخد ساعات الموضوع لاكستريم. يعني كتير مثلا انا باخد الاكستريم وضميري بيأنبني بعد كده. يعني ساعات مثلا اتعصب مثلا في مذاكره او حاجه، اقوم مزغده او مزعقه جامد او طالعه، وبعدين لما اطلع بره يصعب عليا، يعني اقول لا، ما كان لازم اكونترول، كان لازم اخلي بالي، بس غصب عن الواحد ساعات بيجت اوت اوف الليميتس اللي المفروض يبقى فيها. بالظبط. ما عشان كده الاهل محتاجين يشتغلوا الاول على نفسهم، يبقى مزاجهم الى حد ما رايق، ولو حاسه ان انا خلاص هجيب اخري انا انعزل شويه. يعني دايما بقول للاهالي انتوا روحوا تايم اوت، مش تحطوا الولاد في تايم اوت. فانا هاخد جنب كده لوحدي 5 دقايق بس كده، ريفرش، اسمع حاجه، اقرا حاجه في السريع، اغمض عيني، يعني حاجه بس كده تبوت مي باك على الطريق المظبوط، علشان ما اطلعهمش. يعني هم مش ذنبهم ان انا مضغوطه في الشغل، هم مش ذنبهم ان انا متخانقه، هم اللي ضاغطيني على فكره، ذنبهم. انا ممكن اخد تايم اوت سنه سيبوني مع اروح ليهم، على فكره هينبسطوا جدا جدا، مش هيتضايقوا خالص. طيب يعني ابقى طيب ومش متساهل، ابقى حازم ومش عنيف، صح كده، ومش قاسي. طيب استحملي بقى الدايركت مسجز والكومنتات اللي هتجيلك، انا معاكم، من كل الامهات والابهات اللي بيسمعونا هنا. استنونا حلقات تانية كتير، هنرد كمان على اسئلتكم. وإيريني ثانك يو سو ماتش. ميرسي ليكم.